يا الله والله يا خالتي غنوقه حلوة عسل كيما نتوما. السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله راكم bien، اموركم صحتكم احوالكم، واش راكم l'équipe؟ طمنوني عليكم، ان شاء الله تكونوا bien وبافضل الاحوال. في الفيديو تاع اليوم l'équipe راح نخرجلوها، وعلاش يا احسن؟ في الفيديو تاع اليوم l'équipe راح نهضروا على Trap King. خاوتي هكذا في حالتي نهضر عليه، ان شاء الله برك واحد ما يغيظ الحال، ان شاء الله برك ما نلقاوش هذوك العقول الصغيرة اللي يقول لك شكون انت يا عاد تهضر في Trap King وليدها. فكونا خاوتي لانه قلقني بزاف. صح خاوتي، حمقني. انسان متناقض قاعد كيما هكذا يتناقض خاوتي بينه وبين نفسه. هو normal، هو يقول لك جل من لا يخطئ وخير الخطاؤون التوابون، ولكن خاوتي هو شغل تجبر شويه، يعني حس باللي شغل داها في روحه، زعما عندي العرض. واش العريضة يا العريضة. l'essentiel l'équipe، في الفيديو تاع اليوم راح نهضروا عليه كما قلت لكم، لانه لا خاوتي شغل هو ما عرف كيف داها في روحه بزاف. خاوتي قاعد كيما هكذا: حنايا ولاد الساس والعقيبه، السنسله في الرقيبه، منقوشه في التقيبه يا وليدها، حنايا القصبه، حنايا الشعبي. l'essentiel قبل ما نبدا في الفيديو تاع اليوم، درنا like، اشترك في القناه، تفعل الجرس. فيديو كل يوم باذن الله على 6. ما تنساش شرفني جيني انستغرام. بلا ما نطولوا ونكثروا الكلام، خلينا نشوف الفيديو اللي خلاني ندير الفيديو هذا. على بالك باللي الراب حرام، بصح معلاش مازالك. A few moments later. علاه يا Algérie Télécom يشكوبي برادي يا زال ومزلت network error error يا شكوبي error error. خاوتي ها error error، هذا ما كان برك. خاوتي هذه هي وقت فاش كان التلفزيون جوني اعلانات كنا OK normal، ولكن خاوتي فجاة Algérie Télécom تروح، malgré مزاني بلا DSL، مزلت يا وليدها بلا تبا، عييت من la DSL، ال PC يحبس يلاقي، انا نلاقي فوق هكذا. Trap King جرتك نحس، سبحان الخالق، لا اله الا الله محمد رسول الله. الاسطورة طفات الانترنت ما حبيش تشعل. خاوتي Trap King: انا يا زعمي طومان، وانا يا مدعش من العنقود، وانا يا العنقا يا الشيخ العزبه. A few moments later. ولينا l'équipe برحمة ربي، واخيرا مزية زلت اللي قلت الامورات. فهمت شو صرا؟ والله ما على بالي خاوتي، كنت اصور فجاة حبست الانترنت. علاه يا Algérie Télécom يشكوبي برادي يا زال ومزلت. Algérie Télécom merci على DSL. علاه يا Algérie Télécom يشكوبي برادي يا زال ومزلت. خلينا نكملوا، ما نضلش نشكي كالعزبه. على بالك باللي الراب حرام، بصح معلاش مازالك فيه. اوه. لا غالب يا خو، بلادنا طبعت لهاد الحوايج. اه صح. ما خرجتش عليا وليد فهم. يا شي كورسه. بزاف. فتش. les gens كيما انا يحسوا بيا واش راح نهضر. خدمت، قريت، درت sport، درتهم كاع شريك. دارهم كاع. 3 ملايين شهر انا ما عندها ما دير لي خو. اه عندك الحق. انسان راجل تاقي ربي، نصلي كدا ونخدم الخدمة للدار، صغري كاع جوزت هكذا. صح. ما ربحت والو خو. كاينه والله ما كاش. صح، انا ثاني ما خرج علي وليد فاميليا خاوتي. هذاك تشوفوا كيف عنده الحق خاوتي، ما خرج انا ثاني علي وليد فاميليا. تعبت وديت ومن نار وتروح تخدم 3 ملايين، واش دير لي 3 ملايين؟ انا PC gamer يسوى فوق ال 20 مليون، واش ندير بيه؟ عندي حطبه خاوتي راني نكملين في الفيديوهات. هذه هي ليك، ما خرج علي وليد فاميليا، انا ثاني عنده الحق. Trap King شيكور شيكور يا وليدها، ميرسي على الدعم. اوه لقينا نحس بينا احنا الشبيبه. What is that? وصل في صوتنا يا وليدها. اوه الخدمة sport، العياده، العبادة مش العياده. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. rapidement باش ما نطولوش على خوتنا ندخلوا في الموضوع. كاين ناس كي شافوا ال message تاعنا الحق للشباب والحمد لله بداو يتوعوا وبداو يفيقوا فيما يخص العلاقات الشرعية والغير شرعية وكيش تتعامل مع كل وحده تعطي على حسب عقلها. ومنا عم يسيو يشتتوا لهم الذهن ديالهم بالفاظ خاطئه. تشتيت الذهن بطريقة خاطئة، oh shit، يا للهول. لو كان ما سمعتش ل Trap King يعني كانت راح تجيني هذيك الانسانة اللي راح تشتت لي ذهني بالفاظها الخاطئة. Trap King والله ما على باله بجد يمات يماها، قرا كتاب لقى باللي الفاظ خاطئة في الكتاب هذاك، جاي يفلك علينا في الجملة هذيك. كملوا الفيديو كملوا. شفت؟ مثلا كيما هذوك اللي يقول لك يهضر على ال féministes ويتصور معاهم. اوه. يتصوروا معايا ماشي يتصور معاهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. صحاب الألفاظ الخاطئة اللي كان يهدر عليهم Trap King راه يقول لك باللي هما يجيو يتصوروا معايا. Trap King يسكر بالخل. كاين فرق بين يتصوروا معايا وانا نتصور معاهم. شفتوا يا وليدها؟ والله ما شفتوش. Trap King شيكور خاوتي، يخمم ما عرف به. نفهمكم شنو يحب يقول لكم. Trap King contre ال féminisme ومنا والافكار هذوك، معاك خويا في النقطة هذه OK، الا انه في فيديو كليب تاعو لانه هو rappeur يجيب النساء. اوه النساء خاوتي راك تعرف l'essentiel. اي ال public تاعو والله ما على بالي شكون، شافوه باللي راهو يستحمر فيهم، قالوا له كيفاه contre هذيك الحاجة وتروح تجيبها وعادي و normal وتجيب النساء في الفيديو كليب تاعك ومنا وانت راك contre هم. راكم سمعتوا واش قال؟ ماشي انا اللي جبتهم، هما اللي جاو معايا. What is that? يا وليدها. هي والله غير normal كي تغلط، جل من لا يخطئ وخير الخطاؤون التوابون، normal عادي جدا، الانسان مش معصوم من الغلطة. هو دوك contre ال féminisme، OK معاك، بصح هذه تاع ماشي انا اللي رحت ليهم، هما اللي جاو ليا يا وليدها. خلينا نكملوا واش قال طلب كينغ. يعني اللفظ هذا خاطئ. ما تقلبوهش باش تشتتوا لهم ذهنهم. تشتيت الذهن بطريقة خاطئه. ملاحظة خوتي، انا انسان نغني الراب معروف شوية كيما أنا. كي نكون برا يتصور معايا الصغير الكبير المراة الراجل اي واحد، نقول لهم ما تصوروش معايا. هذه وحده، donc ماشي يتصور معاهم، هما يتصوروا معايا. هاني قلت لكم والله غا عادي، شغل ما كانش منا اللي ما يغلطش، انسان يغلط مليار من غلطه في النهار وعادي جدا والحمد لله. بصح هو يستحمر، ما بقاش فيه غلطه خاوتي باش نتفاهموا. ال féminisme هادو انا راني contre هم، بصح هما اللي جاو يخدموا معايا في الفيديو كليب تاعي. Stop the cap. مالا شوفوا l'équipe، اذا عادت كيما هكذا غدوه قادر تجي تلقى الدنيا هذيك اللي ما تسماش واقفة عندي هنا، عادي جدا. ومن بعد مالا كيما هكذا l'équipe، استنى من عندي كلش، انا قلتها لكم استنى من عندي كلش، لانه حبيبنا مستحمر عادي جدا خاوتي. خلينا نكملوا واش قال. ثانيا هذوك تاني زادوا خرجوا جملة خاطئه. يهضر على ال féministes ويدير معاهم كليب. يا الحمار هاي صححها لك، يخدموا عندي في كليب تاعي. figurante. بلوكيت والله غا تراب كينغ ال inteligente، la mujer de la inteligente de la copa del mundo. والله غا عنده بعد المبدا تراب كينغ يمشي به، مشكل والله غا صح يمشي به وعادي و normal والناس متقبلاته، وقال لك بلي تراب كينغ شيكور contre النساء. عرفتي شو المبدا هذا؟ بصح هو contre féminisme يا سيدي، ما ديرليش نسا في الفيديو كليب تاعك. بصح هو لا يا خو، هما اللي جاو خدموا معايا، حس روحو ملك وهذوك من تحته. تراب كينغ ال inteligente، اتهلا وليدها. دير معاها كليب كي تكون غنية تاعها هي حتغني وانا نبان فيها، projet en commun. هذا projet تاعي جبتهم يخدموا عندي في projet تاعي، وماشي جميع طفله féministe capable دارت عندي كليب ماشي féministe. Féministe هي حركة، ماشي جميع مضمه féministe. نكبروا بالنساء كي نتزوجوا بيهم، نكبر كي ندير عرس ونعرض صحابي وكدا ونعطيها اسمي ندخلها لداري، ماشي كي نجيبها في كليب ولا كي نتصور معاها. على بالك باللي خايف من عفسه واحدة برك، انه زعما يكون ال prof اللي يقريني متاثر بتراب كينغ، يعطيني اسئلة كيما هكذا، جاوب حول ما فهمته من كلام تراب كينغ. قسما بالله نمد له ورقة بيضاء، هاتي ما فهمت والو. انايا contre féminisme، ما لازمش نتلاقى معاهم في حياتي وراح نحي لهم ال carrière تاعهم. في نفس الوقت هما يخدموا عندي لانه نحتاج نسا في الفيديو كليب تاعي. What the brother، منين تتنفس تا؟ منين تهدر؟ ما جدي يماتي ما هذا يا اخو حنايا. ولد ساطي ومتغطرس وحب الخصام. حنايا شواكر يا اخو، حنايا ما كاش يحسبنا ابر ربي سبحانه، حنايا الوالدة وصلاة الصبح والبار. انا ما نحسبش الناس، ولكن والله غاديتني في الطريق، حبيت ان ندير بك محتوى خويا عادي جدا. خلينا ترى نكملوا الفيديو خاوتي. ثالثا ماشي جميع طفله تتصور معايا تعتبر مدامتي ولا صاحبتي ولا خطيبتي ولا اختي ولا مرتي. انا انسان populaire، نريح في اماكن عموميه، نتصور مع كاع الناس، نريح برا، يجيني الصغير الكبير الشيخ المهبول اللي بعقله، ما نقدرش نقول لهم لا نتصور مع كاع الناس خويا. انا متواضع يا وليدها. نكون مريح في restaurant تجي مدام تقول لي ندي فوتو، ما نقدرش نقولها لا مرحبا بها. الله الله على التواضع. غالب انا ندير produit، نحط produit في اليوتيوب لكاع الناس، اليوتيوب؟ تعرفك الناس كاين اللي يولي يحبك، ما تقدرش تقول له ما تحبنيش. صاحبي يجيب مدامته يقول لي حابة دير معاك تصويره، ما نقدرش نقول له لا. ما تتمسخاش. ماشي كي تصور معايا مدامته تسمى هذيك صاحبتي. رابعا المرأة نكبروا بها كي نتزوجوا بها ونجيبوها لدارنا ولد ساطي ونعطوا لها الاسم، مش كي ندوها تسهر ولا كي نجيبها. هذه كيف اعرب ما تحته خط. نتحداكم ما فهمتوا النوقه هذه. اوه What is that? اوه Stop the cap. نعطيوها تقييم féminisme. كيف نقولوا مثلا النوقه هذه عبارة عن féminisme. OK ال féminisme هذه تقدر تجي توالي، صح هي اللي دخلت فمي. اوه يا منطق. شفتوا l'équipe؟ اوه والله راني حاير فيك، راه يخمم وعلى قد ما سييت نفهم شنو يقول ما فهمتش. اسمع دوكا البنات اللي راهم يديروا معاه في الفيديو كليب هذوك بنات فاميليا. اسمع اذا انت راك حابة تعرفي روحك est-ce que بنت فاميليا ولا لا لا، est-ce que درتي فيديو كليب معاك مع rappeur من قبل ولا لا لا. اذا لا لا ماكش بنت فاميليا للاسف الشديد. اذا درتي وخصوصا مع طرب كينغ فانت بنت فاميليا. وثانيا اخي الكريم، انا rappeur ماشي امام. انا برك موالف نحب نذكركم parce que عندي les abonnés نستغلهم للخير. الله نذكر يبارك. الناس. الله يبارك صح. ماشي كي نذكرك تسمى ما نسهرش. ودير مليح في بالك باللي ماشي لازم تكون امام باش تذكر الناس، يقدر واحد سكران يذكرك. شغل سمعته قال ماشي معناها كي نذكرك معناها ما نسهرش، مانيش حاب نظلمه فار. ماشي كي نذكرك تسمى ما نسهرش. إنها المخدرات. طرب كينغ انسان شيكور. عندكم الحق كي راكم تتبعوا فيه. هذا وين فهمت له الناس يهزوا اقواله ويديروا زعما تاثيرات ومونتاج في التيك توك، مانيش فاهم المنطق اللي راه يمشي به برك، شغل كل دقيقة يخرج لك بقانون جديد. النبي صلى الله عليه وسلم قال لك خاطبوهم بما يفقهون. صلى الله عليه وسلم. ما تفهموا الطياح، نهضر معاك بالطياح. علاش راني نطيح؟ parce que راني نهضر لكم بلغتكم، نحن لكم بالمرصاد. سما دوك على حساب المقولة نتاعو لازم انا ثاني نولي نطيح لكم الهضرة باش تفهموني. هو دوك انا في الفيديو هذاك شغل ما عطيتوش القاسح، ولكن حبيت نشوف شنو يخمم ونشارك معكم التخمام تاعو. شغل هذا يعتبر مؤثر لانه في رمضان عرضوه، لانه شحال من مرة يعرضوه، وانا لا اعتبر نفسي مؤثر l'équipe. انا ماني صانع محتوى، ماني مؤثر، ماني هكذا، ماني داخل لا في طولها لا في عرضها. انا يا انسان ندير الفيديوهات قادر كيما هكذا، ما نعرف كيفاه ندير لك فيديو على ماينكرافت، مانيش انا مؤثر. والله جيت تقتدي بيا، انا معاه من ال côté تاع ال féminisme وحابين نابليكيو عقلية كذا والراجل فيه وفيه. والله غا هذه خاوتي انا خدمة ديما نهضر عليها. هذا الفكر انا contre. اذا جاو ليك النساء قالوا لك حابين نديروا معاك فيديو كليب، قول لهم لا لا، انت اصلا زعما غنيت و produit تاعك وما على باليش واش، يا اخي انت contre ال féminisme. قادر هذيك تكون féminisme تقول لهم باللي انا راني خدمت وديت دراهم كي درت فيديو كليب مع rappeur، هكذا راك ثاني تشجع فيه البنات باه يكونوا كيما هكذاك. قادر انت تعطيها بيجي وتسلكها سلاك عالي بزاف، والله هي ثاني دير story معاك، وغدوه من ذاك دير story باللي عندها اودي، البنات ثاني تاثروا بها، او يعاشيو البنات يحوسوا على rappeur بيديروا معاهم فيديو كليب، لان الخبزة صعيبة، هما ثاني ما خرجش عليهم بنات فاميليا. صح والله مش صح؟ تربح يديك الخير وليدها، اتها الله وليدها. et voilà خاوتي la fin تاع الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا وضحكتوا وكسرتوا يا لو كان غير شوية في la fin تاع الفيديو. وما تنساش ديري like، اشترك في القناة، تفعل الجرس، فيديو كل يوم باذن الله على 6. ما تنساش تشرفني وتجيني الانستغرام هاوليك في الشاشة. وفي la fin تاع الفيديو بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم l'équipe، نشوفكم في الفيديو الجاي. اتهلا وليدها، peace.